لو انتم من عشاق الشيبسي والمقرمشات تعالوا نجرب مع بعض وصفتنا للنهاردة، واللي حبيت اسميها مقرمشات البذور الخارقة لانها غنية بالاوميجا 3 والمغنيسيوم والزنك وكمان البروتين والالياف. ومش عايزة احكي لكم على القرمشة، اكيد انتوا سامعينها في الفيديو، فيلا نشوف طريقتنا مع بعض. اول حاجه هحط الشوفان وعليه بذور الكتان وكمان بذور اليقطين وبذور عباد الشمس وبذور الشيا والسمسم، وهحط عليهم البهارات اللي هكتبها لكم تحت الفيديو بالتفصيل، وهحط عليهم الميه وهقلبهم كويس وهسيبهم 10 دقايق. دلوقتي بعد ما عدى 10 دقايق بيكون البذور امتصت كل الميه. هنجيب بقى صينيه الفرن وهنحط فيها ورقه زبده وهنرشها ببخاخ الزبده وهننزل فيها الخليط، وهنحاول على قد ما نقدر نفردها رفيع جدا. انتي لما تمشي عليها المعلقه هتتفرد معاكي بكل سهوله. بعد ما خلصت برضو هرشها من فوق ببخاخ الزبده، وبنكون مسخنين الفرن وهدخلها دلوقتي الفرن. وبعد ما يعدي اول 20 دقيقه هبتدي اطلعها واقطعها بقطاعه البيتزا، وبعد ما قطعتها مربعات هبتدي ادخلها الفرن تاني تكمل سواها. بعد ما بتخلص سواها في الفرن لازم نسيبها تبرد تماما عشان تقرمش وتدينا القوام المظبوط. والنتيجه زي ما انتم شايفين مقرمشات خفيفه وصحيه، كل قطعه فيها حوالي 30 كالوري بس. تقدروا تاكلوها كسناك او بديل للخبز مع اللبنه او الجبنه او حتى جنب طبق سلطه. جربوها وان شاء الله هتعجبكم جدا. هستنى بقى تجربوا الوصفه وتقولوا لي رايكم فيها، وما تنسونيش في اللايك والشير ومنشن لاصحابكم يجربوها معاكم.